بمديرية القامة العامة تحركت وياهم. واحد قال لي تو ايراني، قلت له انا عندي قبر بالنجف 1800، اذا عندك انت قبر ب 1800 بالعراق ليش الساعه تقول انت مو عراقي؟ والدي اخذوه بالسبعينات، ما نعرف سبب اخذه، مجرد كرد فويلي. بقينا يم خوارنا عايشين وما عندنا معلومة عن والدنا نهائيا. انتقلنا من بيتنا إلى بيت خالي، ما نعرف وضعيتنا، لا جنسية لا شهادة لا مواد غذائية لا راتب، كل معلومة ما عندنا. دخلنا المدرسة لحد سادس ابتدائي، طردونا من المدارس. تم طردنا من المدارس لأن ما عندنا جنسية نعيش بها. يعني أطلع بالشارع ممكن ألزم. بمديرية القامة العامة تحركت وياهم. واحد قال لي تو ايراني، قلت له انا عندي قبر بالنجف 1800، اذا عندك انت قبر ب 1800 بالعراق ليش الساعه تقول انت مو عراقي؟ بالتسعينات اعطونا اوراق اقامه، ولما اروح لبغداد اروح بين النسوان لان ما اقدر اطلع يلزموني بالسيطره. اعطونا اوراق مكتوب عليه مده شهر ونراجع لهم، يعني كل شهر نراجع مره. الظلم اللي انظلمناه فرحنا، ازيد ناس فرحنا بسقوط نظام الطاغيه. والدتي عراقيه من عشيره الوندي، اول سنتين ما سقطوها، طلبوا منها تطلق زوجها ورفضت بشده، قالوا نعطيها اموال ورفضت. النوبه تحول الى حتى خوالي بوقتها تاذوا من ورانا لان كلهم حولوهم الى جناسي تبعيه، هم عراقيين ولحد الان شهايدهم من 1800 وشويه موجوده. بعد سقوط النظام يلا عرفنا المعلومات الجديده، انه ماخذينه باقي بالسجون معذب واصل لايران راسا ميت. ما نعرف شيء عنه، والنوب ميت ودافنينه بإيران اعتقد بقم اندفن.